طرطور سرحانة، كأنك متغيرة. انتي تعبانة من حاجة؟ مش عارفة فعلا، حاسة اني تعبانة، وكمان اليومين دول بحلم بحدائق اليارو كتير. بعد الشر عليكي، وتسيبيني بسرعة كده. ما تقوليش كده تاني أرجوكي. أنا لازم أروح بيت الحياة أجيب لك الحكيم يعمل لك وصفة علاج. ما تتعبش نفسك يا سنفر، لو ده قضاء ربنا مفيش حكيم ولا وصفة هتنفع. وبنتنا الصغيرة دي مين هيربيها؟ رادوبيس عاقلة وحكيمة، كل اللي عايزاه منك تكون حنين عليها وتاخد بالك منها. هنربيها مع بعض. أنا لازم أروح أجيب لك الحكيم. ماما بص الوردة دي طلعت في الجنينة النهاردة. مالك يا ماما؟ أنا رايحة لعالم الخلود يا حبيبتي، هستناكي هناك، بس للأسف مش هلحق أشوفك وانتي عروسة. بس ما تقلقيش، هكون معاكي وشايفاكي وحاسة بيكي. ما تكمليش يا ماما، بابا هيجيب الحكيم وهتبقي كويسة. سيبيني أكمل يا رادوبيس. أبوكي لسه شاب وصغير وتاجر وبيسافر كتير، ومن حقه يتجوز مرة تانية، ممكن كمان يخلف تاني، بس جمالك ده هيكون مصدر غيرة من الجميع. ما تقوليش كده يا ماما أرجوكي. اسمعيني يا بنتي، للأسف انتي هتتعرضي للحقد والاضطهاد، بس هو ده الدرس بتاعك، انك تصبري وخليكي متأكدة ان ربنا هيحميكي. شايفة الصندوق ده من خشب الصندل، وكل اللي عليه دي أحجار نادرة وكريمة، احتفظي بيه في مكان أمين. حاضر يا ماما. الصندوق ده في كل المجوهرات اللي ورثتها عن أجدادي، وشايفة دي بقى، دي قلادة حتحور. الله يا ماما، دي تحفة. هي دي اللي هتحفظ جمالك وتحميكي من العين. خدي الصندوق ده وما تديش منه أي حاجة لأي حد، ولا حتى بابا. حطي القلادة دي يوم فرحك في معبد حتحور، ربة الجمال. الله يا ماما، دول جمال قوي. وشايفة الصندوق ده كمان، ده في ايه ده كمان؟ ده من خشب الأبانوس. وإيه رأيك بقى في الصندل ده معمول من جلد الغزال، وخيوطه دي من الذهب، واللي عليه دي أحجار كريمة. الله، ده تحفة يا ماما. على فكرة، هو قيمته مش بس في جماله، أمال في ايه كمان؟ قيمته إن مفيش حد هيعرف يلبسه غيرك يا حبيبتي، عشان هيكون تميمة الحظ بتاعتك في المستقبل. حافظي عليه وخبيه، ومحدش يلمسه ولا يلبسه غيرك. أنا هجربه دلوقتي. لا، مش وقته خالص، هتلبسيه بس في الوقت المناسب. وماتت الأم للأسف، واتجوز الأب فعلا. بسرعة كده؟ مش بسرعة قوي يعني، بس هو كان محتاج حد يربي رادويس معاه. وليه مش بيربيها لوحده؟ ما مامتها قالت عشان تاجر وبيسافر كتير. كمل بليز. المهم اتجوز، ومرت الأيام وخلف بنتين، وانشغل في تجارته عن مراته وبناته وحتى عن رادوبيس. يا حرام يا رادوبيس.